التقت الكلمات في بيت شاعر لتحكي وتحدث عن قصة أمر تحدث النفس فيه خالقها، تهديه حمدا بكلمات معبرة عن امتنانها، كلمات شاعر يملأها الإحساس، وأبيات تحمل في طياتها كنوز أثمن من الماس. أعزائي المستمعين، نترككم الآن مع الشاعر رعد عكو، برنامج شعر للرب يسوع. الشعر بعنوان رسالة من الآباء إلى الأبناء. حالات تجبرنا أن نكتب الشعر عليها إجبارا، كم من السنين احتفظنا بالذاكرة تذكارا، لا أكتب لنفسي فقط هذه الأشعار، بل لكل من له مع أولاده أسرارا. ها هم الأولاد لقد كانوا صغارا، ومرت الأيام وأصبحوا الآن كبارا، يمر العمر بسرعة وكأنه اشتعال السيجارة، العمر يمضي وينتهي وكأنه بخارا، فالتعامل معهم يشبه اللعب بالنار، فتربيتهم ليست سهلة بل مليئة بالأخطار. القوانين في الغرب اخترقت كل الأسوار، فالحياة الشرقية تفاهم واحترام وحوار، أما الغربية فهي عصيان وتمرد وانهيار. كم نحصر بداخلنا من الخبايا، الحرية الزائدة سرطان تدمر كل الخلايا، أين تربية زماننا؟ نتمنى أن نحتفظ بالبقايا. كم من عائلة في العلن أو في الخفايا، في الظاهر شكل وشكل آخر ما في الخبايا، فكل صبر بعده انفجار ثم الشوايا. هناك عوائل كل منهم يرمي سهامه من الزوايا، وكأنهم جنود في ساحة الرماية، وفي النهاية لا يكون غيرهم الضحايا. كم من العوائل فيها خلافات كالإعصار، أيها الأولاد أنتم بدون والديكن كعود بلا أوتار، وبدون الوالدين لا يكون لكم استقرارا، وكمهاجرين بلا وطن وتلعب بكم الأقدار، كل شيء متوفر لهم فليس لهم أعذارا، أحيانا مجنونين كجنون الأنهار، وأحيانا هم طيبين كالأزهار. هناك أولاد قلوبهم كالأحجار، وهناك من يفتخر بهم الوالدين افتخارا، حضناهم منذ الصغر كحضن النخيل للجمارة، وفي كبرهم ينكرون الجميل في عز النهار. هناك من يكسر الظهر انكسارا، وهناك من يشد الظهر ويغار غيرة الغيارى. إننا سقيناهم منذ كانوا كالبذارى، وكنا لهم في عز الصيف كالأمطار، وكم من الليالي لأجلهم بقينا سهارا، ربيناهم كشتلات وأصبحوا الآن كالأشجار. هل سيبقى ذلك مجرد تذكارا، وسينسون ذلك ويذهب تعبنا خسارا؟ وهل يكون هم في النعش مسمارا؟ فهناك منهم من يقصف الأعمار، أم يكون للحياة ازدهارا، ونقطف مما زرعت من ثمارا. أين نحن من كلمة الله وأين الوصايا؟ يا رب الأرباب من غيرك له القوة والاقتدار،
غيرنا نحن أولا كي نغير من هم أكثر منا صغارا. إلهي ابعد عنا كل شيء لا يمجدك وكل شيء عارا، فالشيطان لا يدبر لنا شرا فقط بل أشرارا، فهو يبحث في الغرف المظلمة عن شرارا كي يدمر محبيك ويدمرهم دمارا. أضئ كل غرفة مظلمة واجعلها نهارا، فأنت الإله العظيم وأنت من يسحق كل الأشرار. نطلب منك يا يسوع البار الجبار أن تلمس كل متمرد وتصحح له المسار. يا رب ابعد عنا كل البلايا وعن كل العوائل من الصبيان والصبايا. وأخيرا نطلب منك الرعاية والحماية، نطلب منك الرعاية والحماية. آمين.